ما فهمتكش خويا، tellement خيار complexé خويا. T'es la meilleure. عندكم درت لهم خطره story، نعمة ربي راكي تشوفي، درت لهم خطره story. الو، شكاين شكاين شكاين؟ تهدريش معايا، هذا numéro personnel تاعي. امشي طري، امشي privé، انا ما نهدرش، نهضر في ال live. شاهو شتاكي باغيه؟ ساعه قولي لي، قولي لي. واه واه، شتاهو؟ تقي في الله. شاكي باغيه صح؟ شاكي باغيه؟ بعد احكي لي. بصح راح نقول لك انا privé يخلص، privé بدراهم حبيبتي، 1 million. Si si بيختي، عندي كل شيء انا، كان بصوالحي حمو بصوالحه. حمر مسكينة شفتني، قلبي حنين انا، يخلط على الشر القلب اللي نطردقه. Coucou c'est سليمة la psychologue. طردقه هذا القلب طردقه، والله شفتني. سليمة. واه. سليمة، ما تعايرينيش، عارفة بلي ما بغيتش يوصلوا لك الهضرة تاع اللي يهضروا فيك. روحي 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 روحي، تقولي كلمة. لا، غادي نقول لك غير حاجة، غادي نقول لك غير حاجة. لا والو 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 والو. الو الو. الو. Oui. سليمة. واه، الحمد لله جابتك سلمى. واش راك؟ الحمد لله اللي حكمتك يا اختي سليمة. راني هنا عمري. الحمد لله. سليمة اختي، راني محتاجتك بزاف بزاف. فاش اختي فاش؟ دراهم ما كاش يشطب، ما بقاوناش. ماشي. درناهم كاع في رمضان. لا لا، ربي يقدرك، ربي آمين. يقدرك. سليمة، شوفي، انا احتجتك في واحد الموضوع. ايه تفضلي مدام، انا live. غير دابا كنهضر معاها. شوفي سليمة، انايا بنتي كان خاطبها واحد. واه. وبنتي صغيرة عندها 23 سنة، وانايا كي دخلته لداري وداروا خاتم normal، اغتنم الفرصة اني انا مريضة وباباها مريض اختي سليمة، واغتصبها. او يا. وانا باباها عنده cancer وانا عندي تجمع الكبد. او يا. اختي سليمة، قلبي راح يخبط خلاص، ما قدرتش. وين هادي؟ وين نقاوم. هادي؟ والله. وين بابها اليوم هنا هذا ما على بالوش. وين دايرها لها؟ عندها عامين. ايوا عمي، كيف قتولها؟ راني مبرورة، راني مبرورة بزاف بزاف. دارت معاه غير خطره ولا دارت معاه plusieurs fois؟ خطرة خطرة خطرة. اختي سليمة، انا كنت في الجنازة، كي سمع اختها لما الفرصة هذيك دخل عندي لداري ودار الخدمة نتاعو وراح. نهار اللي عيط له انا قلت له دبر راسك دير لها حل، قال لي ما عندك حتى la preuve عليا. قلت له عندي la preuve. ما قال لي عندك la preuve؟ قلت له ايه عندي la preuve. واش يقول لي؟ عيطت، كي عيطت انا من بعد اليماه قلبي راح يخبط، حيخرج من كرشي، تعرف من الخوف. استغفر الله يا ربي يا ربي. انا déjà راني في مشاكل مرض. كي عيطتي ليماه شا قالت؟ كي عيطت ليما واش قالت لي؟ قالت لي بلي انا وليدي نوقف معاه ونزقي عليه ونقول له يزوج بيها، يدبر راسو، الله يسهل، الله يسهل، ندير لها حل. Imagine واش يقول لي؟ يقول لي وانا هنا عندك la preuve عليا؟ يعني نقول له ايه عندي la preuve. يقول لي جيبي لي la preuve بلي انا اللي دنيت ليها. وهي واش تقول لي؟ بنتي مسكينه تقول لي ويا ماما والله غير هو، والله غير هو واحد مدنا ليا وانت تعرفيني وانا جبت شحال ما يا بابي، وانا كاتمينها وساكتينها يا اختي سليمه. وانتي وهذا كي خطبها كيفاش la preuve؟ هو كان خطبها وكان معاها يخرج، كيفاش كاين la preuve؟ ما خرجتش jamais سليمه، هنا في صرات الحيه هذيك ما بديتي صرات هنا في داري. صح، قولي لي. أنا بنتي راني انا نهضر معاك. اللي ما est-ce que دارت غير خطره؟ راكي متاكده بلي دارت غير خطره؟ خطر خطره، خطره. ديتيها عند gynécologue؟ شنو قالت لها gynécologue؟ ديتها، ديتها. شنو قالت لها؟ قالت لها تقدري تتخيطي. قلت لها انا كي نقدر، المشكل كيفاش تقدري تخيطي؟ ايه تما راها خادمه، تما راها دايه وجايبه. لا لا، قالت لي خطره واحده. لا، كيفاش تخيطي؟ Normalement تقول لك عندها déchirure وخليها وغادي دير la virginité تاعها normal. المهم انا واش قالت لي هكا، قالت لي كي زيرناها وزقينا عليها وكامل، قالت لنا يا ماما والله والله تحلف، قلت لها شوفي ما تحلفيليش بنتي، وقلت لها ما تحلفيليش، قلت لها شوفي تقلب في الطبيبة وانا نهضر قدامها. قالت لي الطبيبة بنتك راهي دارت خطره واحدة ولا زوج. بنتي قالت لها لا، الطبيبة هذه قالت لها لا لا، قالت لها درت خطره واحده. لا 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 لا، بنتك تكذب، بنتك تكذب اختي. صحيح مين قالت لك الطبيبة تتخيطي راها واسعه. يعني شوفي غادي نخبرك، روحي تشوفي، اكيد تشوفي في أنا ما ال live. نعرفش بس. اكيد تشوفي في ال live. مانيش نشوف. شوفي ال live. ما نقدرش نشوف، تليفون واحد برك اللي عندي. السؤال شو هو باش نشرح لك في ال live؟ السؤال شو هو؟ ما على باليش دوكا انا، انصحيني. المشكل راهم يجوا يخطبوهم، باباهم ما على بالوش بهذا الشيء، تقول له. غادي نشرح لك في ال live، غادي نشرح لك في ال live، بعد تشوفي ال record. L'hymen تاع la femme جاي هكا ينقسم على ربعه. La première اللي ترقدي مع راجلك ويجي يوانطيك، ال premier يطرطق هنا، الليلة الزوجة تطرطق هنا، le rapport، le deuxième rapport هنا، le troisième rapport هنا، le quatrième rapport هنا. Après تولي la femme ça y est، elle n'est pas vierge à 100%. اذا نتقب هنا، ça veut dire l'hymen il est déchiré، عندك déchirure. اذا نتقب à 4 à 90%، الى نتقب هنا déchiré à 70%، الى نتقب هنا à 30%، الى نتقب هنا l'hymen y en a plus à 100%. Donc بنتك كدابه، دارت plusieurs fois، يا معاه يا مع واحد اخر. Donc راه لقاها ماشي vierge وكان يرقد معاها madame. Donc دركا اللي تتخيط، parce que لو كان دار لها غير خطره وصات عندها déchirure تتلمد، ماشي تتلمد، يقعد لي tu n'es pas vierge mais tu es vierge à 90%. Genre, pas vierge, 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 mais vierge à 90%. انا ما نعرفش اختي سليمه، بصح شوفي هي ما فيهاش حل كامل، حتى لو كان هاي دارت من قبل وانا ما نعرفش. خياط، روحي خيطيها مدام ليلة العرس. تقدر. ايه، خيطيها ليلة العرس. C'est une esthétique chirurgicale. شوفي هذه ماشي حرام، ماشي عيب، ماشي خارج القانون. C'est une esthétique chirurgicale. اروحي تشوفي، دقيقة مدام ما تقطعيش. يقد les modérateurs وراكم، دقيقه، hop hop hop، يلا. C'est une esthétique يديروها كاع les chirurgiens esthétiques نهار العرس ولا 3 jours قبل العرس، ديري لها جوج نفدات، c'est bon. حميد الستار كان الله في عونه. انا ان شاء الله يا اختي سليمه، ان شاء الله يلا ربي حبيبتي. يبارك بك في الجنه، ودعوا لي معايا راجلي. قالت لك حرام تتخيط. ما ستر المسلم ستر الله في الدنيا والاخرة حبيبتي. OK، روحي مشي قودي الحرام اللي راكم عايشين فيه. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك اختي سليمه، ça va؟ الحمد لله خويا. الحمد لله. سليمه، ما عرفتش نحكي لك حكايتي. إيه، احكي احكي. من تلمسان. واه. انا مش شرق اصلي. Après رحت ليها ثم وين تسكن، شفتها عجبتني، قدمت باش نخطبها. من بعد سليمة شريت لها تليفون وعطيت لها الدراهم تاع الشرط نتاعها وفيكسيت la date باش ندير العرس نتاعي وكلش. Après بلوكاتني في كلش. Escroc هادي بيها بدارهم، escroc. Je suis choqué، اقسم بالله vraiment مانيش. Escroc هادي بيها بدارهم، escroc هادي. ما داروهاش معاك غير انت، راهم يديروها معاهم كاع. يعني ماشي tu n'es pas le premier victime، sûr كاين واحد قبلك، sûr. وكيفاش ندير سليمة الاجراءات معها؟ روح اشكي معاها. التليفون بدلت. تكوين جماعة أشرار، اشكي بها باللي انت كانت نيتك صادقة انك تتزوج بها، وعطيتها دراهم وعطيتها هدايا ما غالية الثمن. اشكي بها بوالديها، وعندك les messages، عندك les appels، عندك les appels téléphoniques بيناتها، عندك les messages، راها متعوده. Au moins انت تكون خيط باش انها تطيح هي والديها. ليس شوف كنت تشكي بها غادي يحققوا معاها، لان كانت هناك جماعة اشرار كي من هذه، هذوك اللي كانوا يقتلوا، اللي كانوا يخونوا الوطن، كانوا يجوا يخطبوها ومن بعد والديها يهودوا يخونوا العريس، والعريس يخرج هكا زلط من عندهم ويدوا دراهم الدفوع. OK، donc هادو الناس بزاف راهم يتاجروا ببناتهم. سليم اختي، انا نعرف دارهم انا وين تسكن. En plus de ça راني دخلت في dépression، على بالك باللي خدمتي حبستها، باش تكوني على بالك. خويا تدخل في dépression على بال زوج دورو، على بال وحده تدخلك dépression؟ لا لا، دخلت في اكتئاب سليمه، اقسم بالله حبست من الخدمه، صراو لي des problèmes بزاف والله. ومازالك en contact معاها ولا بدلت التليفون؟ بدلت التليفون سليمه، دوك لازم نديبوزي بها plainte والله. L'adresse تاعها عندك؟ Oui justement كاينه. اي صاي، l'adresse، les messages اللي بيناتكم. Les factures تاع الصوالح اللي شريتهم ورسلتهم، l'adresse كيفاش رسلت، تصاوير اللي صورت لها تليفونات باش ترسلهم لها. روح اشكي، déposer plainte في البلاد اللي تسكن فيها هي تعرفني. يعطيك الصحة. أيا صحة خويا. صحة خويا. Très gentil، صحة. صح. قلت لك صرات في شلف دكتور حاتم حلا بالتليفون iPhone. ما نظنش هادو اللي يديروا كيما هكا يكونوا تاكلين على رواحهم. السلام عليكم. وعليكم السلام اخويا السلام عليكم. سلام خويا، كي راك؟ ça va؟ راني بدو تليفون سليمة بصح راني نعيط. Ça va، راك مليحة؟ راك غاية الحمد لله، مرحبا بك. اقلع ال live، اقلع ال live. الله يسلمك، ليك وحشة من موسطا. مرحبا بك وناس ليك موسطا. وحشة من موسطا قلت لك. نقص ال live، نقص ال live. Ça va، راك مليحة؟ راهم دايرين ال live تاعك في اليوتيوب، شنو باغي ندير لهم؟ خليهم ياكلوا الخبزة. واخويا. الله يعطيك الصحة. امين. اخويا هذا في ال live راك غابني، غادي لي ال retour. والله يبعدهم عليك ان شاء الله. امين امين، الله يحفظك صاحبي. صحة صحة صحة. نقصتها، غير نقصتها وشوف تصويره. هسه هكا مانيش نسمع فيك. راك تسمعني من التليفون. انا كاع على بالك هاي سليمة، خصني مرا مدبري لي شي مرا معايا وحدي عايشة. شفت شوف. خصني مرا كاين الزوج، كرهت صاحبي. راك عاد نايض مرقد، ماكش خدام، لا خدمة لا والو. الزين تاع شباب عندك ولا ورانا ال chambre directe. سير خدام، خدمت في الليل. اروح نوريك في ال live. ها شوف. نوريك. وندير لك demande، ندير لك demande في ال live. لا ما ديريش demande، غير منا غير منا، بركاك بركاك من ال politique. شيرات ها هو، وريني وجهك. ها. هيا ها راه باغي يتزوج مقيوم وعندها صوالحه. شكون اللي قال؟ سليمة زوجيه لي. ها هي وحده، ها هي ها هي رواحي، ها رسلت صوالحها وكاع. هي ها روح نرسلها لك. هي numéro ك باش يكمل. ها سليم، ها باش numéro ك باش يكمل. عايش وحدي، لا ام لا اب. يا اللي يجيب لك الحب الاحمر، ال numéro تاعك باش يكمل. Numéro يكمل بال 11 à la fin، 11 à la fin. هي صح. 11 à la fin. اسكت تشوف. هاك دي زاد حرة ياك، ها دي زاد حري. واه نيشان واه. هيا روح، راني نسيت لك وحده. هي الله يسهل. واه. هيا روح. هذه الله يحفظك سليمة، بارك الله فيك. مليح. وريني الدار، وريني الدار، وريني الكوزينة وال couloir، وريني ال chambre à coucher. عندكم يحوس على القلوه، ال chambre directe. عاش. اوه علامة النار، النار ني في شحال باش تجيك النار. شفتوا مقيوم السيد، couloir كوزينه، ها كلشي راه مقيش. هاي ça y est بركاك بركاك، نحطوا لها كاع دارها في الانترنت. Ça y est قالت لي وحده خو راجلي كدابه. هيا روح عيط لها، عيط لها. علامة الصالون شباب. الو. سليمة، راني باغي نيك، دبرني شي قحبة نيك، الله يرحم والديك. صح دقيقة خويا دقيقة. 00203 7 89 49 13 21، 07 89 49 13 21. هذا pédophile، هذا هو اللي حطيته لكم امبارح في الانستغرام. 0033 7 89 49 13 21. هذا ينيخ البزوز، هذا اللي حطيته لكم امبارح اللي كنت مبشقت له قاعة هذيك المرأة، هذا هو يبشقوه له ب les forceps. يلا خويا راها جايتك. صح صحيح خويا، هيا بسلام. نيخكم انا. الو. زوج بيك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، السلام ورحمة الله. واش راكي سليمة، لاباس؟ ايه ça va. الحمد لله. بغيت نحكي لك واحد الحكاية سليمة. تفضلي حبيبتي. أنا متزوجة وعندي 4 دراري. عرفت واحد قبل. واحد 18 عام. شاهو؟ Imaginez بلي 18 عام وربع دراري مازال ما نسيتش، مازال ما نسيتش، وما قدرتش نعيش، وما قدرتش نحب الراجل اللي معاه. قولي لي جبتي ربع دراري، قولي لي. اها، شو كي تتفكري فيه؟ واش ندير؟ ماشي نتفكر فيه، ما قدرتش سليمه، ما قدرتش نعيش حياتي، ما قدرتش نعيش à l'aise، قدرتش. ما نكذبش عليك صح، قولي لي ما كيش تهضري معاه ولا غير نهضر معاه. قولي parce que ما قدرتش والله. نوصل. خاطش واحد ما تقدريش تنسيه، impossible ما تكونيش تهضري معاه، هذا راكي تهضري معاه. شوفي، قعدت des années ما هضرتش معاه ولا نسيتو نهار ولا راح من بالي نهار. دوك راني حابة نطلق، ما نكذبش عليك، حابة نطلق ونروح معاه. وربع دراري؟ ما سمحش في ولادي. وربع دراري؟ ما سمحش في ولادي، ولادي ما سمحش فيهم. وين تديهم؟ ديهم معايا. Est-ce que هو يلمدك بربعه؟ Est-ce que هو يديك بربعه؟ إني justement هذه اللي خايفة منها، اللي خايفة منها، انا ولادي ما نغبنهمش. تما ما راكيش sûre، ما راكيش تما كي باغي تطلقي ما في يدك وتبعي ما في الغار، تما ما راكيش même pas sûre لا يديك ولا ما يديكش. وتما ماريا، s'il te plaît, please give me a coffee. ها، thank you. تما انتيا باغا تطلقي ما في يدك وتبعي ما في الغار ولا كيفاه؟ ما فهمتكش. رانيش هو يحبك ولا ما يحبكش؟ هو على حساب كلامه كاع نحبك. تما غير على حساب كلامه، ما دارلك لا افعال لا اصداق لا والو، على حساب كلامه. بصح واش ندير افعال سليمه؟ ماني مرتو، ماني حتى حاجه، واش؟ يفورني عليك، يخسر عليك، يدير لك حاجة في اسمك. ما يروح يشري لك نقدرش دار. ندي دراهم. طلاب. ما نقدرش ندي دراهم. شو ما نقدرش تدي؟ ندي دراهم وانا ما نديش دراهم وانا مانيش حلال، كي نكون عندهم ندي دراهم. عندك micro؟ Yes, 30 second please. تي انانية حبيبتي، تتخمي غير في العرق الجيجي. كيفاش 18 عام مدام؟ ها مدام، هذه دعوه الشر ولا عين ولا طنينه ولا الحب الاحمر اللي يرفدك؟ شتا هي الحياة اللي جاتك حبيبتي؟ خبريني، retour d'âge، شتا هي الحياة اللي جاتك؟ كي باغي تعيشي الحنان راكي فاقداته. المشكلة راني عشتها من صغري. ساعة قولي لي راه مدوقك ولا مش مدوقك؟ قولي الصح، ما تكذبيش عمري باش نجاوبك غاية. شوفي والله. باش شختيها لا في الواي فاي. شوفي والله ما درتها، نقول لك حاجه، عشت معاه قبل ما نتزوج. على ما تزوجكش alors؟ كان مستحيل باه يتزوج. علاه ما تزوجكش؟ لماذا؟ معليش نفهمك، معليش، parce que كان راجل وحده نعرفها مليح. كان متزوج؟ قولي لي وين عرفتيه. كان متزوج؟ كان متزوج. او يا stop، او يا او يا. What? Have you sugar? Put me two sugar. Two, just two. ها راح نقول لك، وهذه اللي كان معاها متزوجها صاحبتك؟ قريبه ليا. خطأ في خطأ يا باكي، راكي خطأ في خطأ. بصح طلق معاها ما كانش، ماهوش كيف كيف. I have كيفاش يقولوا لها المغرف؟ Spoon. Yes, I have one. عرفتي تشوفي تجيب لي قهوة نقعد راسي. I understand. Thank you. Thank you. Welcome. Welcome. How say in French? Welcome. Welcome. With pleasure. Non, attends. Welcome en français. Merci. Merci. No, with pleasure. Attends. Merci. نسيت français، رب العالمين، والله لا نسيت français. I can speak. De rien, de rien, de rien. I study you. Yes, I hope. You study French. French and you study English. Okay. It's هذه professeur d'anglais. It's a teacher of English. It's Georgian. Yes. She name is Mariami. Allô. Allô. Oui. واه مسودة السعد. مسودة السعد، oui. ايوا كيفاش مدام؟ هذه لا شيطان دايرها. شوفي، واه. انا مانيش حابة ندير الحرام سليمه. طلقي وربعه شكون يديهم. ساعة غير قولي لي إيه، عام. بصح شوفي. شحال عندك من عام؟ شوفي. شحال عندك من عام؟ على بالي بلي واعرة، وعلى بالي بلي c'est un sacrifice، وعلى بالي العشق واعر، وعلى بالي الحب الاول عمره ما يتحول. يا بصح جبتي ربعه، يا اللي سود لك السعد اللي كنتي مبشقتها وتحطي فيهم واحد مورا واحد. جبت ربعة. عقلك وين كان؟ قلت باه ننسى، قلت ننسى ولادي ننسى. وتنسي تجيبي غراوين. إيه، باش نلتها، قلت نلها. وراجلك واش ذنبو مسكين؟ وحميده، حميده الستار واش ذنبو؟ ها شدلك شدلك؟ هذا كان يا سليم. شدلك هو بصح؟ شدلك؟ خبرني شدلك. هذا اللي والو، ما نقدرش نهضر عليه. Il est bien، هو ناس ملاح. قولي الصح، ما تهضريش فيه. ما نهضرش فيه، قلت لك ما نقول فيه والو. شحال عندك من عام؟ 42. يا تبري راكي كبيرة صاي، انا قلبي قلعته وحطيته في ال congélateur. Pardon, it's open. Yes. ها انا راني بلا راجل وراني نقول لا سليمة راكي كبيرة صاي، لا نعلي الشيطان سليمه، عندي ضميري حي انبني خلا دار امك. انا على جال بناتي قلبي قلعته درتها في ال congélateur. قلي عمك كي حاسبتني انا ما عنديش العرق الجيجي، كي حاسبه انا ما نتننش، كي حاسبه انا ما نبغيش نعيش ونخرج وعندي صاحبي في حياتي ويروح يديني restaurant ونبات معاه ويطلع فيا ويردني. ها سليمة ما عشتش، سليمة ما عشتش. انا تاني ما عشتش، انا طلقت ولاد 35 عام هجرت، انا ولاد 35 عام شدت الدب، انا ولاد 35 عام انحرمت. تخيلي مرا متزوجة 15 عام وهي تاكل في الذب، دات ال coup ça y est جاها choc، راحت ça y est كلشي كمل. ها وحياتي ولادي ça y est ولادي انا برت. ولادي ما نقيسهمش، قلت لك ما نسمحش في ولادي ما. كيفاش غادي ديري؟ غادي تتجرجلي وتسمحي وتدبرتي وتنتحري. اقسم لك بالله غادي تضربي حياتك في صفر. راكي مهنية ومتزوجه. دوك راني متزوجة كي شغل مانيش متزوجة. ما كيش ترقدي مع راجلك؟ مانيش نقدر، مانيش نقدر سليمة، سليمة أنا نشوفه في خيالي سليمة. او يو. دوك أنا هو ما على باليش est-ce que صح راسي معايا. ما نظنش. شوفي راني حاسه بك، اقسم بالله الله يلعب لك بالمشاعر، راه يزكر فيك. ما تقولولهاش حرام عليها parce que c'est plus fort qu'elle. ما تقعديش تتفلسفي انت وهي وهو، راها زليخة متزوجة العزيز وعشق سيدنا يوسف عليه السلام. بركاكم. سليمة بصح ما نديرش الحرام، أنا ما نتعداش حدودي. بصح راكي كيما راكي عايشه في الحرام حبيبتي، parce que راكي قال لك الخيانة ولو بالخيال، الخيانة ولو في العقل. انت كي تهضري معاه في التليفون ما كيش خاينه بينك وبين نفسك. مانيش قادرة نتحكم في خيالي سليمة، تتحكم. كيفاش هذه بين ليلة وضحاها ظهر هذا السيد؟ كيفاش؟ ما فهمتش. ماشي بين ليلة وضحاها يا سليمة، أنا قلت لك 18 سنة. خليني، راح تزوجتي هو راح ندقر. هيا كيفاش هذه d'un seul coup ظهر في حياتك؟ ما فهمتش. هو بان، وين بان؟ كي دار بان؟ وين بان وكيفاش بان واين ومتى؟ بان لي، بان لي في réseaux sociaux لقاني. اه القاقا في التيك توك ولا فيسبوك؟ لقاني فيسبوك. حوستي عليه؟ ماشي انا حوست عليه، هو حوس عليا. نداء، نداء، كل رجل مسترجل راكم هنا ديروا لي oui. الرجال اللي راكم هنا ديروا لي oui ولا بستوا لي قفا، ديري بست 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 بست. OK، نداء كل رجل مسترجل عنده النيف، تلقى الفيسبوك عن مرتك في التليفون دقدقها. انا راني نقول لك فيسبوك راه داير bordel نوا، الفيسبوك يتسيسبوندا. عنتر قلع لها الفيسبوك، بلاك قلع جد باباها الفيسبوك. مرتك ولا مدامتك، اي واحد فيكم عنده مرته ولا مدامته عندها الفيسبوك والماسنجر bloque. ايا زيدي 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 مدام، انا نسمع فيك. واش نزيد؟ تعرفتي عليه في الفيسبوك، تلاقيتو، ايا ارسل لك invitation معمره infection، شا قال لك؟ حبي يسقسي. ما تقوليليش قال لك طلقت على جالك وما قديتش نعيش وعشت معاها غير من فوق قلبي وجاب معاها احمد ومحمد؟ لا. ولد معاها؟ لا لا، عنده دراري، عنده. شحال عنده؟ عنده أربعة. قالت لك ماشي كاع كيف كيف سليمه، حتى ولو كان عندك الفيسبوك راح تتصنتي على راجلك والجوسه حرام. تخيل تشيلي القلوب تقلعي جد باباه. انا ما عنديش ماسنجر، ما نستعملش ماسنجر، عندي صفحة في الفيسبوك فقط. ولا ماشي كيف كيف راكي تقولي. oui je sais، لكن الفيسبوك يخليك تتجسي على راجلك، والجوساسه حرام، والجوساسه تدخل الوسواس، والوسواس يولد المشاكل، والمشاكل يدير الطلاق والضرب فقط. هيا قال لك ولدت معاها، قال لك ولد، اسكتي اسكتي، واش من رأي لك؟ راها مخروبه، قال لك داك تاع النوي راها مخروبه خربه ليس لها نهايه. واش من رأي لك؟ بقات ما راي، ما بقاش الراي حبيبتي، راه باقي الصوت دروك. قال لك بلي تزوجت معاها باش ننساك، قولي الصح. هو تزوج معاها قبل ما يعرفني سليمة. تما كنتي تبغيه وهو متزوج؟ ها؟ ما على باليش كيفاش صرات، ما على باليش. لو كان نحكي لك كيفاش، لو كان نحكي لك نقول لك كيفاش، ما كنقول لك بلي تعاشقنا في عرسو. تعاشقتو في عرسو؟ إيه بصح ما كان والو. يدبي يدبي. شوفه. تما هو برز حدايا ويقابل في مرا. سليمة خليني نكمل. واه. بعد ما صرا والو، ما صرا aucun contact، ni هضرة ni والو. واه. Après 4 ans, à 4 ans, 5 ans, يعيط لي. كي عيط لي imaginez بلي كي قال لي الو، انا عرفت شكون، مع انسان ما نعرفوش ابدا. كي قال لي الو عرفت شكون، بلا ما يقول لي هو شكون، انا عرفتو، انا قلت له انت شكون. كان عنده 4 ans 5 ans ملي تزوج، انا نسيتهم وسميتو خلاص. وين جاب التليفون تاعك؟ ما عرفتش هذه والله ما عندي، كنا عند sa femme. كي يجيك هو؟ هو ما نعرفوش، قلت لك انا نعرف. مرته كي تجيك؟ فبي مرتو قريب. يكم انا تزوجت نروح ندير عرسي في جبل انا وياه، ما نجيب لا بنت خالتي لا بنت عمتي لا صاحبتي. يا ربك شوفوا، يا اقسم بالله غير نروح ندير انا وياه عرسي في جبل، نديرها في السماره تحت البحر. تاع ما عرفتش الغلطه تاعي ولا تاعو، بصح شوفي في عرسو ما صرا والو هكا. شفت مادام راه عندك manque، تعرفي كيفاش قصتك تيا كي باغا تلعبي اللعبه تاع l'amoureuse، tu veux jouer jeu de l'amoureuse. عندك هذا اقسم لك بالله لا هذا. ها؟ لا سليمة كني حابة نلعب لعبة تاع l'amoureuse، وكان كاين رجال ثانية، أنا كبيرة سليمة مانيش صغيرة. يو حب الربعين واعر على بالك، صار لك كيما مدام تعشق في مدام، حب الربعين واعر، تناكت عليك زعما تكوني متعطشه، صار لك كيما داك ليكو في صحراء، ما شربش، كي شاف قرعه شاف واد ما عرفها لا موسخ لا نقي، طاح عليه وقعد يشرب. L'amour n'a pas d'âge، انت اللي كتقولي le retour d'âge، l'amour n'a pas d'âge حبيبتي، الحب ما يشاور، بس احنا عندنا عقل ما راناش حيوانات، عندنا عقل نخمو بيه. صح قولي لي تعطيني numéro téléphone نعيطوا لها نشوفوا لها sérieux معاك ولا لا؟ بصح ديري لي ما تشديش، مش حابة ال numéro تاعو يخرج تاع الناس. انا كوتشير مرحبا بك، كيفاش ندير؟ واه bien sûr عطيني غير ال numéro انا ندبر راسي. يلا دقيقة برك. ولادك وين راهم دروك؟ ولادي راهم في الدار. وراجلك وين راه؟ راجلي راه برا. ماش خدام؟ كيفاش؟ ماش خدام؟ لا مش خدام. ما يخدمش؟ لا يخدم، لاباس بيه الحمد لله. ولادك شحال عندهم من عام؟ الكبير تاعي عنده 15. عاد شو ال numéro هات؟ قسما بالله لتي كي دايا الدب انت قلتي غدوه العيد. هاي هاي اعطيني ال numéro، give me number please. ها؟ سليمة. واه. مانيش حابة نكون أضحوكة والله. والله ماني ما كي أضحوكة يا ودي، الضحك يضحك خير أضحوكة. عطيتني ال numéro غادي اليوم نمحطك، هادشي ال numéro غادي اليوم نعايرك. كيفاش ماكش باغي راكي أضحوكة العصر، راكي من نيتك؟ انت شتي une maman مسقمه هميه تاع وقتها، عندها اربع غراوين، تعشق لي à l'âge de 42 ans مع واحد مجرجر راحل عليها وخلاها، وعشقتي في عرسه. راكي من نيتك؟ 18 عام ليا اختي، راكي مشتاقه. كيفاش اضحوك؟ زعما غادتك لنا نضحكوا؟ ايه والله غير صح. صح عمري، عطيني numéro، ما غاديش نضحك، صح. اكتبي، معليش، ديري ميت. يلا قولي لي. 0. 23 قصدي. 23، وين جاي هذا؟ وين جاي؟ عاودي معايا سليمة، نعاود لك. 0033، هذا في فرنسا، انت كي عاشقه في فرنسا، ماشي حاجة واحدة اخرى. زيدي 0033. ما سليمة، ما خصنيش، انا ما نقدرش نحوس، مانيش نحوس على فرنسا. ها. فرنسا كون عيني نروح ليها بلادي. صح، عطيني ال numéro تاعه. وين بصح هذا؟ وين؟ قولي لي وين. واه. 04. كيسموه؟ حسين. À la fin de votre message, ها الحسين راه خدام والحو او يا. oui. دقيقة دقيقة، دوك يرفد علينا ولا ما يرفدش علينا، ما نعرفتش. بيك فرنسا مدام، عشقتي في فرنسا، قولي الصح. ما نقدرش نعشق في فرنسا. اي صح، كي غادي يتزوجك هذاك، كي غادي يتزوجك. خصنيش. اي يقول او ما يشيلك سكنه، طلقي. À la fin de votre message. طلقي ويشيلك سكنه. اختي، يا اختي، هاو كيفاش؟ فهمتش. معليش سليمة، واش ترايا ليا برك؟ خاطئ، قضيتك خاطئ اختي، قضيتك خاطئ اختي، راكي خاطئ اختي، انت يا مرت راجل. المشكلة تاعي، المشكلة اني عارفة روحي اني خاطئة، بصح ما غلطتش، الحمد لله، ان شاء الله ربي يغفر لي على واش راني. لا اختي، راكي غلطه انت. بالنسبة لك تباني بلي ماكش غلطه، كي غلطه اختي، مع سوق الاصرار والترصد راكي غلطه 1,000,000%. ان شاء الله ربي يغفر لي. مسكين حميده الستار، روحي روحي، الله يسهل اختي. الو، واش ندير بها انا؟ قلت لك شوفيها على اختي، نعاير انسانه، oui ندير بها انا عيب. سليمة، ça va؟ كي مليحة؟ حرام اختي، عيب وعا. هي الحب ما يشاورش، صح، بصح عندنا عقل يا الزكي. ما عندكش خرا هنا dans ta tête؟ دقيقة حبيبتي، دقيقه، عندك خرا dans ta tête؟ ها ما عندنا عقل normalement. انا يعني الانسان عندنا طابوهات في الحياه، عندنا يا tu peux le faire، يا tu le faire، يا tu ne peux pas le faire، ياك؟ اودي قابرته في عرسها، ها شوفي l'audace، ها قالت لك مانيش غلطه. قابرتها في عرسها وبغات تديه من عند من قدام مرته، وقالت لك زعما 5 سنين مورا العرس غير انتيا لون جابت السلطان، خلى فرنسا وخلى كاع القحقح تاع فرنسا وخلى كاع الغاشي تاع فرنسا وخلى مرته اللي داها. In English. اي. English. Give me Maria, give me. Wait just a minute. Allô, allô, French. allô. Oui سليمة. دقيقة. Allô, bonjour. Oui. Allô. Non, madame, madame, elle parle pas le français, ne rappelle pas ici. يلا, bye, bye, bye. Allez. Every Publicity, day call. it's publicity, not décroche. يلا. Ah, it's every day call, call, call. What? Who is it? Bah, coupez, ne décroche pas. Ah. آه. سمعتوا الشيلات؟ دقيقة حبيبتي، كيفاش انا متزوجة عندي ربع غراوين؟ يا ودي قاري قاري، انا غير نشوف في بناتي ننسى قلبي وحوحتي. ياك الصباح واحد صباح متوبر، صباح فيه العرق يجي يضرب، صباح فيك التنة من داك يا اختي. صح؟ انا غير شو، انا غير روح بنتي جيت عندك يصاي. Changement de style, reviens au mouton. Direct. كيف انت يا ربعه متستفين قدامك؟ Yes, for this take a place. Alors, inside in the behind the kitchen. Ah, okay. فهمتوا؟ انا غير نشوف changement de style. فاطمة يا سليمة، كيف انت يا ربعه متستفين قدامك والسيد تزوج وراح تزيد تقولي لي راني نعشق فيه؟ C'est de la folie ça. يا اختي في فرنسا، عشقت فرنسا، ما تقولي ليش كاع لا منا ولا من هي. الو. الو. مساء الخير سليمة، كي مليحة؟ الو، روح على الغراوي اللي راهم حداك ولا نطفي.